حاليا بدلنا وراح نروح ان شاء الله للقاعة، صار هناك بيها ال event وهناك ناس كلها ملتمة. راح نروح هناك ان شاء الله، فابقوا ويانا فراح تستمتعون. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I won't sit and take it. مرحبا شباب، بنات، شلونكم؟ يا رب تكونون بخير وبصحة زينة. اليوم من داخل البصرة ومن داخل قاعة فوكس ستيشن، اجينا نسوي تغطية لانه احنا الراعي الرسمي لهاي القاعة كمركز ميناكوم وفانتك عراق. فكانت تجهيز القاعة كلها من فانتك والحاسبات كلها من مركز مينا. فاجينا نسوي تغطية بمناسبة افتتاح القاعة ومناسبة الثانية اللي هي زامنة عيد الهالوين. الاجواء كلها هنا صار يوم بالقاعة اجواء هالوين، فراح اخليكم بالقاعة تستمتعون بالمشاهد. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I won't sit and take it. No. They left me for dead, I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. راح اشوفكم فد نظره سريعة للطابق. هي طابقين الصاله، هذا الطابق الثاني واكو طابق طبعا ثاني هسه اشوفكم اياه. طبعا هاي هنا هي عبارة عن تعتبر ميز مال gaming او كامل، setup كامل متكامل، يعني في شاشة و PC بالحاسبه تصير بصفها وتقدر تلعب، ويعني فد شيء احترافي، شيء كلش يعني روعه. طبعا هاي احنا فانتك العراق مخلين شاشات. راح اشوفكم الرومات اللي مسويها الحلوه، ماخذ الطابع الياباني. هاي عاد سيف الكاتانا وغيره. هنا هاي ال room كلها الطابع الياباني مسويها، يشغلون بلايات هنا، واحد يلعب يستمتع. ال room الثاني تختلف، مسويها يعني جودزيلا والعصر اللي مال ديناصورات مثل ما تشوفون. هاي اجواء كلها مال ديناصورات، ديناصورات، العالم مال ديناصورات. طبعا هنا هاي تقعد تلعب play. هنا مخلين بيانو، تقدر تسمع music من البيانو. هاي ال room مسويها على شكل ليجو، مكعبات الليجو، يعني المكعبات. هنا طبعا ليجو مال شخصيات الانمي، لوفي قبعة القش وسوبر ماريو، ذاك زورو ويا لوفي. طبعا اشوفكم شغله، ذني التجميعات كلها هاي تعتبر ال standard واكو ال basic واكو العالية كلش. هذني كلهن احنا جهزناهن. طبعا هذني التجميعات تقريبا جهزنا 30 حاسبه. صديقي حاولني بها احمد، سوى له 10 و20 وحده اني كملتهن. يعني ذني تشوفون PC قدامكم، لان احنا مركبيهن قطعه قطعه، يعني اتذكر كل قطعه انا مركبها لهاي التجميعات. نجي لل room الرابعه، مسويها galaxy والعالم الفضاء والمجره وهالسوالف. شوف هاي فوق القمر والتلسكوب وهالسوالف، يعني مال الفضاء، رائد الفضاء بالقمر. اجواء كلش حلوة. هاي التجميعه يخلون عليها مثلا ثلاث شاشات، يخلون عليها التجميعه كلش قويه، ومكسر وميكروفون، يعني هذا يقدر واحد يسوي بث مباشر. اجواء كلش حلوة والله، ما متعوب عليها الصراحه. طبعا هنا انا مخلين الكافيتيريا، احد يقدر يطلب عصير، اي شيء يقدر يطلب هنا من هالكافيتيريا هاي. هنا الشغلات اللي هي مال الانمي، ما انمي. هنا سيوف اللي موجودة بالانمي، هاي الشخصية اللي موجودة دراجون، شو اسمه، ريد دراجون او دراجون بول بيجيتا او هيك يمكن اسمه، ما اعرف، ما حافظ زين. هذا جوجو يمكن، هذا يكون بيجيتا واحد منهم. بمناسبة العيد الهالوين مسوين هنا اجواء الهالوين، وهاي هنا جثة وعن هذا شريط العناكب عليها، يعني حركات كلش حلوة بمناسبة الهالوين. وهنا مسوين ذاك شخصية الجوكر، وهنا هاي اجواء الهالوين. هنا عود ال ghost، وهنا عود هاي ايدينات وشغلات زومبي ما زومبي هالامور. هنا. جماعة ال Xbox، تمام. هنا الدركسون كامل، يعني التحكم من شركة Logitech. طبعا ذني مختاريهن. هاي كلش عجبتني، مكتوب هنا "Can I be your superhero؟" يعني اقدر اصير بطل خارق عالم الالعاب؟ تقدر تصير، ك gaming تقدر تصير، تحقق هذا الشيء ما يقدر يصير بالواقع. هذول twins، احلى جنيات، احلى سحارات. One, two, three, four, check. Cry me a river, I cried a river over you. لازم هاي. And now you say you're sorry for being so untrue. Well, you can cry me a river. وكان نطلع من الحفل او كان نطلع من قاعة Fox Station. ما تبين من هنا؟ تبين؟ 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 لا، ذيك مبينة. المهم خلصنا، بس شنو يعني من الصبح لحد احنا على الريوق ما ماكلين اي شيء، يعني حرفيا بس تريقنا وهاي. بس ميتين جوع، اكو مطعم لغاية خل نروح له نتغدى ونتعشى سويا. يعني حاليا طلبنا عصير اسمه اينشتاين، خلينا بيه توت بري وما اعرف شنو، يعني هذه سوالف فانيلا وهالامور، حتى شوية نبرد قلبنا، نروح نشوف لنا مطعم ناكل. وكان هسه نوصي على لفات قص، جتني لفات قص spicy. يلا خلينا ناكل. صباح الخير شباب بنات، اليوم الثاني لنا بالبصره، اشوفكم اليوم فطوري شنو. طلب اثنين هاي، يعني خليت هذا بيتزا، قطعة بيتزا، جبنة قيمر، مربى وشغلات هيك معجنات وعصير. هذا اللي طلبته. حمودي طلب ذني، يعني اخذ شو اسمه، اختارهن من البوفيه، قاعد يختار هو. رجعنا لكم شباب بنات، حاليا احنا من كورنيش البصره. هذا ورانا جسر الساحل، الجسر الايطالي، اذا تشوفونه حاليا يبين او ما يبين، اكيد يبين. تمام، وهنا راح نصعد، نحاول نصعد من ذيك العبارات يفرنا، بعدين نروح للجسر الايطالي، وهنا سفينة خل نشوفكم اياها. تمام، وحاليا نصور لكم هاي السفينة الكبيره، جامعة البصرة، مركز العلوم البحرية، ما ادري، علوم البحار، هاي مال الجامعة. شوفوا حاليا هذا الشط، شط البصرة. الحجية جاية هنا همتين على الشط الصيد. روح روح. يا بصراوي، هلا هلا هلا. شوف هاي السفينة مال جامعة البصرة، مركز علوم البحار، والله يسوون بيها بحوث، هذه سوالف، شغلات، تجارب على البحار، بس صار لهم يمكن فترة هنا طابقة. شوفوا هذا، هاي كلها مبنية بناء على هذين الشيلمان. اذا هاي بالمستقبل الشيلمان اذا هذا كله يعني مزنجر وخاس بعد ذاك السمك كله. ايه هناك ذاك هو. هذا ما يوقع كله اذا مثلا هذا كله خاص. هاي ذن العبارات يفرفرن هذا الجسر. والله ما ننزل. هسه ما تشوفون ذاك كله سمك، ذول يصيدون هنا. هذا ما ادري يبين بالكاميرا او ما يبين، كله سمك. هذا السمك كله جاي هنا عضف، يمكن علق الناس تاكل. بابا، هذيك هناك ذابين خبزه، ما اعرف شنو، السمك كله عليها الملتم. يحرك بيها، يذبوا لهم هنا اكل، ثار يجي صار عليه كتل. وكان نصعد تاكسي للطويسه حتى نروح المطعم، شو اسمه؟ حمدون. حمدون يقول لك يود تسوي اكلات بحريه. الولد خطيه قال اطلع بكم حتى لبغداد. قال بس اي سوي عروض من بصره لبغداد ب 3000، حتى محافظة يطلع، طرق خارجية يطلع. طبعا هذا جينا له نشان مشينا تقريبا نص ساعة ضبط، مطعم وحدائق الحسون، يقولون يسوي اكلات بحرية كلش طيبه، فجينا عليه. هسه خلينا نشوف صدق اكلهم طيب لو لا. طبعا القعدة مالته حلوه، فخلينا نشوف بعد اكلهم طيب لو لا. حاليا وسط الصينية اللي هي صح لها العروس، مو عروس البصره، وصلت كل انواع السمك. شنو، رحم الله عليك، شنو انواع السمك اللي فيها؟ اي شبوط. رياح، زبيدي. زبيدي، حلو. هنا بيتزا، وهنا اكون الله يقدرنا ويعيننا على، عاشت ايدك. وهون الروبيان. الروبيان، هذا روبيان؟ هذا الروبيان. ها، هذا الروبيان. okay، عاشت ايدك. هذا المقشر، تمن شميت. ثمن شميت، عاشت ايدك. كم باقي له؟ Okay، يلا حجي، مستعد؟ مستعد؟ سوي حماء. يلا يلا، دي يسوي هنا حماء حتى ياكل. كلش صغير بعد، الاكل بدون شو اسمه، سلمون كبير، اصغر من هذا بعد بهواي. يجي الطاوه مخليه على داير داير الطاوه، okay، الوحدة تقريبا هيجي طولها، تمام؟ الاكل قبل بدون يعني عظم بيها، بس ما يدي العظم. خلصنا هسه العشاء وقاعد نضرب الشاي. جانا الولد يصب لنا شاي، مبين شاي مال تهدير طيب. ما كنت خايف في البستا هذا الليبتون او غيره. عاشت ايدك قلب، ممنون، شكرا جزيلا لك ورده حبيبي. شوف القوري صغير، سوي حبيبي، ايش تسوي؟ هذا القوري وهذا الشاي. خلصنا هناك الغداء، قالوا لنا تنتقلون هناك تقعدون حتى تشربون الشاي. حاليا خلصنا الغداء وراح نتوجه ان شاء الله لسوق العشار، سوق شعبي بالبصره. نسوق، نشوف شنو الشغلات اللي ناخذها لنا للبيت، للاهل، للاصدقاء، وبعدها ان شاء الله نتوجه الى بغداد. احمد عادل حبيبي، شلونك؟ شو اخبارك؟ اخذت لك هديه، انا مو شرط انه عيرك، لا دير بالك تعتقد ان انا دايرك، لا حبيبي، بس شنو انا ذكرتك، يعني انت اخوي ولازم اذكرك، اول ما جيت هنا انا ذكرتك، اشتريت لك هديه، تمام؟ انا ذكرتك، جبت لك هديه. احمد عادل حبيبي، جبت لك هديه. شلونك صديقي؟ انا جبت احمد عادل صديقي هديه. حبيبي، بعد شو تريد؟ مود هنا حاير شو يشتري، حاير بحلاوه، بس ناس اسم الحلاوة شنو اللي يجي من المكتب. وهنا حمود ان شاء الله من يتزوج هماتين نجيب له هنا، ناخذ له بدله، ناخذ له بدله من ذن البدلات. العروس مرتك هي طبعا عروستك سويت تعليقات زين وانت شو وكج. انا متفق وياها تراك سوتات. واني ان شاء الله اذا لقيت محل مال تراك سوتات اخذ تراك سوتات اثنين نفس اللون رصاصي، تمام؟ انفضل، انا متفقين، يعني اذا الزواج تراك سوتات انفضل. السلام عليكم، شلونكم عيني؟ شلون الصحة؟ لا لا، مو ايرانيين، اي من كاظمي، من بغداد. على راسي، ربي يحفظكم ان شاء الله. احنا متفقين، يعني اذا تزوجت انا ما رافضها بتراكسوتات، مو مال بدله هاي الامور. فجاي اصور، بس هنا الاخ عن قريب راح يتزوج، فجاي اقول له يعني حضر نفسك ترى على ذن هيك البدلات وهاي الامور. ورده ورده، ربي يحفظكم ان شاء الله، ان شاء الله ترزق. ممنون، في امان الله. شجرة كريمة قويه. اي. صار لي 4 سنوات ما سالني يوم بها يوم من الايام. يقول صديق اشترى لي محبس وحجر كريم بيها، ما فد يوم سالنا عليها وقال لي شنو على الهديه. ها مين هديه؟ هاي اكيد الحب جابتها لك. انا قمت اغار، قمت اغار. يلا حبيبي، قبل ما تروح بس، هاي شلونك صديقي؟ هذا صديقي احمد عادل، انا اشتريت له هديه. والله انت تريد تفضحه تعايره. لا بس ده يعني تعبير عن حبي اللي اشتريت له هديه يعني. آه، الله والله. يديمكم. وردة، اشكرك اشكرك ضلعي. اشتريت له من هديه. والله فشي لون وردي. لا يا يعني. يلا في امان الله. عادل من الانبار اشترى لك هديه ترى. شفت؟ انا اشتريت لك هديه اشترى حتى من الولد قال من البصرة اشتراها. من البصرة اشتريت لك. من العشار. العشار ورده. هسه راح ناخذ هذا تمر برحي، ناخذ خلال، يعني هذا ينوكل الخلال مالته. طبعا جينا هنا هذا السوق، قالوا هنا يبيعون حلاوة اسمها نهر خوص. هاي باحه حلاوة نهر خوص. تمام؟ هي هاي. هي هاي بالضبط هي. هاي بيش عمو؟ يلا راح ناخذ حلاوة نهر خوص للبيت للاصدقاء لهذا. ومهمتنا حاليا بالبصرة اوشكت على الانتهاء، خلصنا ال event، خلصنا المهمة اللي جايين عليها، خلصنا مسواقنا، خلصنا الفرة كلها، وحاليا متجهين للفندق ناخذ غراضنا، نسوي check up، ويجينا السائق ان شاء الله ونرجع الى بغداد. ونشوفكم ان شاء الله ب vlog ثاني. كان وياكم محمد الانباري، ان شاء الله استمتعتوا بال vlog، لا تنسون ال like وتعليقاتكم الحلوة الايجابية. اشوفكم فيديوهات ثانية، يلا bye bye.